السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. اليوم غادي نطاكو واحد ال challenge تاع Angstrom CTF 2016، challenge سمو overflow 3، و bien sûr غادي نديرو buffer overflow. عطاونا ال source code، ال source code جاي كيما هكذا. كاين واحد fonction سموها be nice to people. Bon، هادي c'est pas important maintenant، بصح من بعد هادي زعما c'est utilisé باش ما تغبنش les joueurs اللي يكونوا في le même serveur. Bon، هادي غادي مين puisque حنا غادي نديروها local ما غاديش تافيكتي ال résultat تاعنا. كاين bien sûr ال main il appelle كسمو fonction سموها vulnérable، وال vulnérable كاين زعما allocation تاع tableau array 64 bytes. و bien sûr زعما l'argument اللي نعطوه لل main غادي هو يكوبييه في هاد الطابلو هذا في ال array. Bien sûr هي ما كاينش كاع limit check كيما يقولوا، donc الا حنا غادي هنا نعطوه string تاع 70 ولا 100 caractères غادي يصرا bien sûr une erreur، mais غادي نستغلو هاد الثغرة باش نحلو ال shell. Bien sûr ال binary تاع 32 bits، donc ما تنساوش disable باش طفوا ASLR. باش تعرفوا الا راه طافي تنجمو ديرو cat وهذا ال fichier هذا، الا راه zéro سما عرف بلي راه ASLR اللي disabled. Bon، ال programme bien sûr نعيطو له كيما هكا. دروكا غادي هو يكوبي triple i، يكوبي في هذاك ال array tableau يسموه buffer و buffer. غادي نكوبيو، كاين واحد ال fuzzer صنعته في ال épisode التالي، غادي نكوبيو هنايا ال fuzzer هذا باش نلقاو الاوفست تاع EIP. Bien sûr نموديفيوه شويه هنايا، نردوه 3، c'est tout. نعيطو ال fuzzer تاعنا، donc هو غادي يقعد يحوس يشوف وين ال programme يتكراشا. قالك يتكراشا كي نرسلو له 80 caractères. Bien، donc نحلو ال programme بال GDB ياك، نصنعو pattern. Bon، في بلاصة 80 ندوروها ل100 ياك، نسوفكاردو في fichier اسمو 100.txt و نشعلو ال programme، نشعلوه، ديماروه بال input هذاك ياك. صفر، bien sûr لقى هنا cat. Bon، segmentation fault ياك. هنايا يقولنا وين، donc نستعملو pattern offset باش نعرفو الاوفست تاع EIP. Bon، ال offset 76، donc نجمو نجمو نصنعو exploit Python bien sûr. Donc على ال programme نبداو كيما هكدا ياك. Donc قلنا الاوفست 76، نسحقو تانيك from نسحقو ال fonction pack ياك. Voilà، donc buf كيما هكدا. Voilà، fin bien sûr نابلو ال buffer هذا زعما ال exploit تاعنا كيما هكدا. Donc خاصنا نكتبو 76 caractères باش نوصلو ال EIP هذا EIP. و EIP هي زعما instruction pointer، l'adresse اللي تكون في EIP، ال valeur هذاك غادي يقسمو ال CPU يسيي ولا الميكرو يسيي يقراه. donc الى ال EIP نجمو نبدلوه ونقولو له ينقز بال shell code تاعنا، ça veut dire غادي exécuter ال shell code تاعنا. ال shell code تاعنا في هذه الحالة غادي نحطوه في ال buffer هذا. donc غادي هنا ندبرو ال shell code، وال buffer تاعنا غادي يبدا بال shell code تاعنا، voilà كيما هكذا. après الا قرنا نعمرو نقسموه ال buffer هنا، نعمروه ب quelques caractères كيما هكذا، ياك، اوفسيت ناقص الطول تاع هذا ال shell code. bon، ال shell code مازال ما دبرناش، بصح دوك ندبروه، ياك. donc و à la fin كاين هنا خصنا return address، donc تاني ندبروه مازال return address. و à la fin bien sûr نديرو pack، هادي بقى قاع درناها في les épisodes اللي فاتو، voilà. donc هنا يا overwrite EIP jump to shellcode، ياك. Voilà، donc هنا كي نكونو هنايا زعما ال buffer هنايا غادي يكون 76. نديرو كيما هكذا print length buf، ياك، غادي يليق يكون 76، خاطر قلنا الاوفست 76، 76، ياك. نردو ال exploit تاعنا exécutable، voilà. Donc bon، نقلعو هادي. Donc الحاجة الأولى خاصنا نديروها، خاصنا ندبرو shell code، ياك. دوكا PEDA هذا اللي قلت لكم عليه، اللي زعما شغل utile، نجم نحوسو على ال shell code، نجم تسبيسيفي زعما على chaque byte تحوس. Donc حنا قلنا خصنا Linux x86 parce que 32 bits. Bon، حنا منسحقوش 64، donc نشوفو واش كاين. حنا باغي shell code. Bon، shell code bien sûr كاين، كل shell code يدير حاجة. Donc كيما هذا reverse TCP، بصح حنا خصنا غير shell code ساهل، و bien sûr اللي يكون شوية صغير. ها tiny execute sh shell code، voilà. Donc نقبضو ال numéro هذا، copie Q باش تخرج، ياك. من بعد نجمو نافيشيو shell code show avec هذاك ال numéro اللي خيرناه bien sûr. ماشي show، display. هي زعما الا تحصلت نجم دير shell code وهو يوري لك زعما كيف تستعمل usage، ياك. Donc c'est pas du magie. Bon، shell code ينجم يكون sous forme binaire، بصح تاني ينجم يكون زعما sous forme C code ولا sous plusieurs formes. حنا غادي نكوبيو هذا، نجمو نستعملو direct في Python هنايا، voilà. Donc shell code copier coller، voilà، c'est bon كيما هكا. Donc الحاجة الزوجة اللي خاصنا نديروها هي return address. Donc وين خاصنا نرجعو؟ خاصنا نرجعو الى بداية ال buffer، بداية ال buffer تاع donc خاصنا نرجعو لل début تاع هذا ال buffer، هذا l'adresse تما. وباش نلقاو هادي نجمو بال GDB، ياك. كيف نلقاوها؟ واه ساهل. غادي نصنعو واحد string في 76 caractères، قلنا الاوفست ياك plus 4 fois b كيما هكدا ياك. Show functions ولا info functions يورينا كاع les fonctions اللي كاين في كيسموه في l'exécutable. نجمو نديرو disassembly main باش يورينا ال assembly code تاع ال main. Bien sûr ال main غادي à un certain moment يعيط fonction vulnérable ياك. ولا نجمو نشوفو ال fonction vulnérable كي داير ياك. وغادي هنا يصرى ال copiage تاع l'argument اللي عطيناه لل programme يحطه في ال buffer. Donc حنا نجمو نحطو breakpoints، نجمو نحطو في ال main break fonction vulnérable. نجمو تانيك نحطو breakpoint par exemple هنايا. كي تبغي تحط breakpoint ال adresse هنا كيما هكا لقد دير كسمو هاد النجمة هادي كيما هكا. واش تنجم تاني كدير، تنجم دير وقيلا كيما هكا plus par exemple 19. Donc هنا plus 19 كيما هكا ياك. نكتب لنا نيشان الكود. نكوبيو هاد string هذا نشوفو عليه، نقولو r هي زعما run، نعطو هاد البارامتر هذا، نعطو هاد string. Bon غادي يحبس لنا في ال main ياك. دركا اش نجمو نديرو، نجمو نحوسو في ال mémoire، نجمو نحوسو على هاد string هذا. Donc غادي نلقاه فوق stack، لقى زعما one occurrence، لقى زعما هاد string لقاه خطره. علاه لقى خطره؟ Parce que ال programme اللي كيسوفكاردي اللي كيسوفكاردي هاد string تاع البارامتر هذا كيسوفكارديه quelque part. Donc راه مسوفكارديه في هاد l'adresse هذا ياك. نجمو كاع نافيشوه، نديرو x هذا x slash s و copy paste تافيشي هنا كيما هكا ياك. دروكا بال C نديرو continue. دروكا غادي رانا في ال fonction vulnérable ياك. عندك ولا l'adresse EAX راهي pointer لهاد l'adresse، وهداك l'adresse فيه شغل راهي pointer لل début تاع ال buffer هذاك، تاع variable buffer هذاك. نجمو نديرو C. دروكا راه string copy ياك. C continue. دروكا راه في ال leave. Donc دروكا راه كوبيا كسموه البارامتر هذاك string هذاك كوبياه وراه في هاد l'adresse. كذلك نجمو نحوسو عليه بال commande find ياك، راه في هاد l'adresse. Donc خاصنا نقصو هاد l'adresse parce que هذاك هو ال début تاع ال buffer ال variable buffer هذاك. C'est-à-dire غادي نعاودو نحلو ال exploit تاعنا ياك، نقزو هذاك l'adresse ال début تاع ال buffer، نسوفكاردو bien sûr. ودركا نجمو نسيو ال shellcode تاعنا. Donc run python exploit continue. cannot access memory. Bon راه signal باش يشارجيه، خاصنا حقيقة خاصنا نقلعو les breakpoints. Bon نخرجو من ال PIDA ونعاودو نديماروه كيما هكا. Voilà راه حلنا ال shell. Voilà ال output تاعه. Bon problème غادي دركا نسيو نديمارو ال exploit خارج ال debugger ياك. ولا سمحولي 3 Python exploit. دوكا غادي عطانا illegal instruction. Donc هادي زعما c'est bizarre. Donc كاين واحد ال problème في كي débugger GDB شغل يصنع des fois des variables وكلشي. كي يصنع des variables غادي كي شغل يبدل structure تاع stack. Donc des fois زعما الحسابات اللي يكونوا دايرين هنا ما يكونوش نيشان. Donc كاين واحد العفسه باش ترداه يخدم خارج GDB. Donc نعاودو ندخلو GDB و نحطو breakpoint في هكذا. Bien sûr نعاودو نقلعو ال programme بهذا ال string هذا. Donc رانا en ce moment في ال fonction vulnérable. نجمو نستخدمو ال commande S تاع step. Step. Donc رانا instruction رانا نكزيكوتو les instructions واحد بواحد زعما بشويه باش ناناليزو les registres ياك. Donc دروكا كيما هكدا رانا شفنا بي EAX تبدل هنا parce que غادي يعيط لك سموه يعيط ل string copy bien sûr. دروكا مازال رانا سموه رانا دروكا في string copy. نجمو نعيطو ل fonction finish باش نخرجو direct من string copy. رانا في ال leave. Donc شنو نجمو نديرو هي نجمو في بلاصة ما نعيطو هاد l'adresse هذا اللي عيطنا له قبيله نجمو نعيطو زعما نعيطو زعما la valeur اللي يكون في ال registre EAX باش donc ما يهمش زعما وين يكون حاط هاد les valeurs هادو، غادي نعيطو la valeur اللي يكون في EAX. Donc باش نديروها هادي كاين واحد العفسه شابه في جيد في PIDA ولا سموها jump call EAX. غادي يورينا كاع في ال exécutable يورينا كاع وين هاد l'instruction تبان. و call EAX qu'est-ce que ça veut dire؟ Ça veut dire عيط لي عيط ال registre عيط la valeur اللي تكون في ال registre EAX. Donc شنو نجمو نديرو؟ نجمو كوبيو اي adresse هذا اي واحد منهم copie ونحطوه هنا في ال return address. Donc شنو غادي يدير؟ غادي ال buffer نعمروه au premier lieu بال shellcode، après نزيدو له زعما ce qu'on appelle padding باش ردوه هذا 76 caractères في هادو في زوج هكا. وكي نردوه 76 caractères غادي نكتبو في ال registre EIP. وال EIP غادي EIP غادي il va maintenant كيما it will point EIP غادي يسيي exécuter هاد ال instruction هذا. وهاد ال instruction call EAX غادي شي يسيي يدير، غادي يسيي يعيط ce qu'il y a في كسموه هنايا، ce qu'il y a ici. Donc c'est un peu difficile باش نفهمها، mais j'espère بلي l'idée وصل شويه. Donc نجمو نخرجو دركا ونعيطو ال exploit تاعنا. Voilà، راه يخدم دركا. Donc par exemple، normalement في ال serveur يكون كاين واحد flag.txt، ياك؟ ال serveur يكون flag.txt، نجم ندير cat flag.txt. Voilà، bon، j'espère عجبتكم هذه الحلقة والسلام عليكم.